من ألمانيا. قد تنطروا عليها هذه الدولة. ايه وين انت بالمانيا يا مو؟ بشتوتغارت. هاي؟ اي عمو. شوي بس السمع بعافية. عمو ما بتسمع؟ اعتقد ذلك، اعتقد ذلك. الو. الو الو. شو بدك تلعب عمو؟ والله يا عمو شكله ما بوقف معك يا عمو. ما بوقف معي؟ هي سمع عمو. صار يسمع عمو. سبحان الله، سبحان الله يا عمو. شو عمو بدنا نضل قاعدين هيك؟ فلست، حاسة حالي ختيارة يا عمو. عمو شو محتواك انتي؟ رقاصة يا عمو. رقاصة؟ يا عمو رقاصة. عمو قد عمرك انتي يا حلوة؟ عمري 36 عمو. يعني 36 ويطلع منك هذا الكلام العام. أنا رجل أخجل إنه أقول هذا الكلام، يقوم ولا ما يقوم. أي كلام يا عمو؟ شو حكيت عمو؟ عمو يعني عيب يا حبيبي. عمو شو حكيت عمو؟ عن جد حاطط فلتر عمو؟ للأمانة بصراحة يا للأمانة فلتر يعني. كذاب عمو. كذاب عمو. والله طلع حاطط فلتر عمو. انت ايش قد عمرك يا ابوش؟ عمري 26 عمو. طيب انا راح اسالك سؤال يعني ودي. انت مبسوطة بنفسك؟ اكيد عمو، كيف حالك؟ ابوش انت من وين؟ قلت لك عمو. من سوريا. من وين؟ مش من سوريا انا. يعني انت هسه مبسوطة يعني انه بنفسك طالعه بالسنتيانات وبنطنش طالع وتقولين يقول ولا امك طالعه بالستيانه؟ هاي ستيانه؟ عيب عليكي. طيب هذا منظر هاي ستيانه ولا يا مولع؟ امك ستيانه. عندك اهل يعني دشارة. ليش الدشاره هذه؟ ليش الفسق والفجور؟ يعني انت مبسوطة بحالك طالعه بالحمالات هيك قدام العالم؟ يعني انت عبالك انت الان يعني حلوة؟ بالعكس انت بينتي للناس انك رخيصة، انك رخيصة. عيب يا حبيبي، عيب يا قلبي.